Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني و thanks. فهو ده، يلا بسم الله بسم الله بسم الله. يعطيكم العافية يا شباب، ان شاء الله استانستوا اليوم، نكمل ان شاء الله. لا لا، خلنا نبلش. هذا منو؟ واحد كنا random. Ah, were you guided here by kindly Miquella? I am Leda. And like you, I was guided by faith along his honorable path. Touch the withered arm, and you too will be transported to the realm of shadow where Miquella the Kind now dwells. My compatriots are there already. Like us, they have heard kindly Miquella's call. If you can find them, they are certain to lend you aid. اوه، ميكيلا. Come now, touch the withered arm and travel to the realm of shadow. I will not be far behind. May we meet again. Come now, I will not be far behind. ولا ولا بلشنا، بلشنا officially بلشنا. اوه هو هو هو، okay، لحظة بس، خل check على كم شغلة. Okay، advanced settings. في يقول لك في settings يدد حاطينهم، فخل اشوف. ايه، new items on و show recent tab on. ايه، انا حاطهم جاهز. Okay، هذيلا الثنتين اللي اخر ثنتين هذيلا يدد ما كانوا موجودين. Officially بلقم حبيبي، انزل لي. Wow wow، اوه اوه، شي مطا شي مطا، يما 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 يما. يو، خلينا نشوف شنو كاتبين. Elden Ring beautiful. Oh, gravest plane. Good luck. Require ahead. Therefore, praise the message. آخ. Wow. الحين ما اي عداد الموتات، عداد الموتات. الحين يتصفر العداد. العداد يتصفر الحين، هذا مال DLC. الحين الموتات، موتات ال DLC. الحين موتات ال DLC. لحظة خل اشغل الموتات هناك بعد. ايوه، موتات ال DLC. اوب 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 اوب. Broken Ruin، Broken Ruin. انا الحين مو مستوعب، يعني هذا ال Erdtree اللي قبل ولا بالمستقبل؟ لا تجاوبون، انا اسولف بس لا تجاوبون. No back seating، no back seat. اوه خلينا نشوف في احد يكلمني هني. اتوقع ايه. لا. ميكس. ايه هذا لا الحين. Okay. Shadow Realm blessing؟ شنو هذا؟ Consume Scadutree fragment to bolster your Scadutree blessing. This Scadutree blessing booster the recipient's abilities to deal a negate damage but has no influence outside the realm of shadow. ما ادري هذا شنو. Revert Spirit of Ash, consume revert Spirit of Ash, booster revert blessing booster, both summon spirits and Sparkle Steed's ability to deal a negate damage but no influence outside the. لحظة، يعني spiritual steed اللي هو تورنت، الحصان اللي عندي. احس وياه ترى يطوف. هذا حق ال Ash، حق ال spirits وال steed ولا بس ال spirits؟ ما فهمت. نعرفها بعد شوي، ما ابي اسوي شيء الحين لما افهم شو السالفه. level up، ما اقدر level. اول واحد ينقص ال damage اللي عليك كنا. انا ما ابي كنا، me no need كنا. اوف، شوف هذاك هناك. خلنا نتيمن، خلنا نتيمن. اب اب اب، خلونا نتيمن. اوه، الخريطة. اول واحد ينقص عليك كنا سوالف السمن. لا، ال mimic. Okay، بس مكتوب steed، steed اللي هو تورنت، تورنت الحصان. هذه زرعة جديدة كنا، fade fruit. اتوقع هذه زرعة جديدة. اوه اوه، يخسي، شنو هذا؟ Wow، شوف اللون الاحمر. اوه، في جزيرة هناك. Okay، لا هذه تنحسب شباب؟ ما تنحسب. طقيت دائرة بالغلط، رجع جيري ومات. شنو هذا؟ تقوي الحصان خلاص. اي انا قلت لانه ما ابي العب بال summons. خلينا نشوف. طق بالغلط، موتة غبية الصراحة، موتة غبية. Wow، okay. شنو؟ خرعني. I want to go home. ولا خل امشي احسن عشان اشوف على راحتي. المفروض ما تنحسب صراحة الموتة، تافهة كانت. انا بعد غلطان واقف عند الحافة. دا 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 دا. Okay. يا كلاب. Don't jump attack. Don't accept jump attack. Lump of flesh. Okay. خل اشوف. انا احس ان في ray tracing. ايه Behold. تحسون في drop frame ولا يتراوالي؟ اتوقع في drop frame. هلا off. ايه كان في drop frame بن شو اسمه، low medium high. ايه drop frame، ray tracing قاعد يسوي drop frame. Medium. شنو هو drop frame؟ Drop frame يعني الفريمات مالت اللعبة تصير أقل، يعني اللعبة تحسينها تصير خفيفة، يعني مو 60 frame أو أكثر. بس الحين تمام. Ray tracing خليته low. أتوقع صار تمام. أنا للحين ما طلع لي شيء، قاعد اتمشى. قاعد العب safe للحين. Try taking all at once. يمكن الدرب مو هني اصلا. اوه okay. في شيء هني غريب. هذا شنو؟ هذا اول encounter. تعرف متى تخلص خصومات Steam؟ تاريخ 7. اليوم بلشت تخلص، اتوقع تاريخ 7 مكتوب على الصفحة. هذه اقوى خصومات Steam بالسنة، يعني لحقي على كثر ما تقدرين. شفتي فرق السرعة؟ اوه راس مركة هني مقطوع. بلشنا بلشنا. ولا هذا سلاحه قوي. ولا ولا يخسي الامر. Scripture fragment can be found across the realm of shadow. Consume these at site grace. Okay. هذه اللي هي scattered fragments. Okay. Try tarnished. لا الفريمات ما لها شغل بالجودة، بس انه يصير بطيء. يعني كثر ما تزيد الفريمات كثر ما طاحت ال كثر ما زادت ال quality مال اللعب تطيح الفريمات، لان تاخذ قوة من الجهاز. هذا material. Okay, fire butterfly with black cinder wings, material used for crafting items. Flies in water lands that have been scored of Messmer's flame. They burnt in dark and slender reburns fire. والله. ولا ترى والله damage هم عالي تصدق. Damage هم عالي. Blessing of Marika. ولا هذول كلهم شادين. بس هذا اللي تقدرون عليه، هذا الDLC. لا يا رهد. Flesh white flesh mushrooms، ايتمات جديدة. خل اروح ابطل شو اسمه دام موجود مال الخريطة. هذول ايش فيهم بعد زعلانين؟ خذ اوه كنا يشبهون هذيك البومه ولا ايوه لقينا الخريطة الاولى. اوه اوه انها البداية، انها البداية. Everyone burned and sent to cinder, burned away, put to the torch by Messmer and his lot. What did we do to deserve such fate? We merely lived our lives. We lived in peace. شوي شوي، حبة حبة، قبل لا ننقم. او cookbook حلو. ولا ايش كثرهم؟ في وايد هني. يلا نجمع souls. شو هاد؟ Okay. Revered Spirit Ash Blessing. Revered Spirit Ash Blessing found across the realm of shadow. Consume ash. Okay. اوه هذا تو المساء انا كنت تحت. قاعد العب على مهلي دام تو game مبين مبلش على مهلك. لا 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 حبيبي شنو تبيني؟ لا راح ايش وراي؟ ما وراي شيء. عشان افهم القصة، اعرف شو السالفة، احفظ المكان. شو هاد شو هاد؟ شوف هذا بلش يمشي، تو ساعة كان واقف. ولا شوف الباب، في باب هناك. اول شيء خل اخلص هالمدينه. شنو فيني؟ مو مدينه، البوابه او الدخول او شيء كذي. هذا الاشاره خلينا نشوف فيها لها فايده شيء. اوه، Site of Grace. تانا. لونهم اسود ما يبينون. هلا هلا دبل، هلا والله، هلا بأحلى واحد يقول شوب. هلا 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 هلا، Hi. كنت شابك Discord ترى من الساعة يمكن 7 بروحي، توني قبل شوي طلعت، ما حد يا، ما حد قاعد وياي، لا انتي لا دجوينه. Precious item ahead. Try rolling. يلا معذورة معذورة، سامحتك سامحتك. I forgive you. I forgive you. اوه شنو هذا؟ Giant ahead. No item ahead. Try jumping. اوه تبطل الباب. Blade of Mercy. هذا talisman. Talisman. Inventory. Raises attack power after each critical hit. A thin blood-stained dagger, no longer fit for use. Raises attack power after a critical hit. Hornsent employed this honorably end of suffering of a compatriot after claiming enormous lives. This dagger is now broken but has acquired a spiritual aura. خلينا نشوف. انا شنو اللي عندي هنا؟ هذا increase runes، هذا equip، boost damage negation، boost power. ها وينه؟ مو حاطينه هني. كاو. ما ادري. I know all your resentment lingers yet. The raw stuff from which I shall surely forge a curse upon the Dasart Mesmer head, upon America's children, each and all. طبعا غلطان اروح حق ال giant من الحين، تو الناس. Visions of precious item. Oh. If I only had a giant pickle. ذكرني دجوينة ايش سالفة اللوحات؟ Examine the scarred painting. Secret tower painting. نسيت انا هذا حق شنو؟ Work of wandering artist. Reminiscences of the painting titled Secret. The painter is said to have captured the landscape seen during the last moment of those welcome into death embrace. The soul of the painter and visage the dead last moment can be discovered by visiting the location depicted even now. نسيت شنو اعطاني اللوحات. انا استفدت من واحدة اعطتني واحد. شنو هذا اعطتني واحد؟ اعطيتها واحد، اعطيتها احد يعني قصدك؟ اوه شو هول؟ أوب أوب أوب. Okay. Backhand blade. اوه والله ابي chicken wings، عاد انا يوعان يوعان. تو مسع كنت بطلب لي شو اسمه من بيك، بس سكر على حظي، busy، توهقت. اني جائع. خليه بيربى من الثلاجة. بك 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 كيو بك كيو. نطقطق لنا شوية. بك ايوه. ولا هذولاك شنو قاعد يتهاوشون ولا شنو؟ أحا. يو. الكلب. لعبتكم سهلة، لعبتكم سهلة. لعبتكم سهلة وقاعد افتر حوالين ال giant، ما ابي اروح له. اخ قوية. سوي لي انا، سوي لي انا. واي، راح القم وايد. اوه تانانا. Okay هذا الجسر تو ناس، خل اخلص اللي قبل الجسر الحين. شنو يصير في ناس توقف يم ال Grace؟ اوه لا، هذول الناس اكلمهم. قاعد اقول انا. Treading the heels of Miquella. Then, as that woman would surely say, we are in our purposes well aligned. But understand, your kind are not forgiven. The Earth Tree is my people's enemy. By Marika long betrayed, set aflame. I believe Miquella's apologies when he says our delivery will come, but never will I see your kind as worthy. And yet my oath I cannot overlook. If Miquella it is whom you would seek, then comrade, allow me to give you this. These are the sites of the crosses I found. I urge you, follow after Miquella. As long as you abide by his footfalls, you will be no enemy to me. Oh, nice cross map. ما cross has received, check inventory. I urge you, as long as you abide by Boss ahead. لا ماكو devil معصب عليك، ليش تنحاش من اللعبة ولا ايش رايك؟ لا ما له شغل. ها؟ ما فهمت. Curved words كله. I abandoned here the first of the flesh of my body. قاعد اقول. Ah, Lady Leda spoke of you. You're that tarnished. Guided here by kindly Miquella. Weren't we all? I am Freya. I once fought alongside General Radahn. اوه. In battle, you can be sure I'll hold my own. Wow. Oh, another thing. Did you speak to our dour little friend? If you've yet to do so, have him give you a map of the cross's whereabouts. You'll find more of them dotted about these lands. They are Miquella the Kind's footprints. اوه. If you've yet to do so, assuming you intend. ال inventory. A simple map drafted by Hornus set. Marked with locations of the Golden Cross. These cross indicate Miquella's footprints. خلينا نجرب هذا الشيء الجديد. Okay. Nice. ايوه. هذا اللي شفناهم بالشو اسمه. ما له داعي اذبحهم كلهم، كلهم قلبوا حمر. اوه. ولا boss على طول. يخسي. Trifling، trifling حلوه. زين خلينا نشوف في site of grace هني قريب. قبل لا ادش عند ال boss خل نباري اول واحد. لا. كان بيذبحني بسبة الكاميرا، ما قاعد الكلبة. لا لا. انا هذول سهلين بس ملاقة. الكاميرا الكاميرا. Site of Grace, Site of Grace, please, please, Site of Grace. ما كل هذا اللي قدامي اول واحد مال المكان. لا ابي الفل قبل لا اطير يطيح مني شو اسمه ال souls. Level up. اوه باقي لي كم؟ ترى اللعبة مصممة يصير لهم skill على level ك. اكيد واضحة، بس ال level شو ورانا؟ Inventory. ايوه خل اروح اندش على اول boss. يلا okay. يا حيوان ال chicken nugget. عافية عافية. قاعد اسعبل. عافية عافية يا رب. يلا خلينا ندش على اول boss. خل اكل. والله صعبين. لحظة خل اكل. روبا. شنو هذا؟ حط زدت موته بالغلط. ولا بالي ما شفت. شنو؟ صدمني. صدمني اول ما دشيت. ذبحني على طول. ايش دراني انا؟ بوشت انا بعد اول شيء. بوشته. شنو هذا؟ انا طفيت ال death اصلا. اخ شنو هذا؟ ما مداني اروح اطقه. لا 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 لان تو ما مو مستوعب انا الشيء للحين، عرفت؟ مو مستوعب. احا طف الكلب. الكلب. اوه اوه خليت لبسه كامل. Nice. كفوك الطيب. خليني اشوف اللبسه. كنا لبسه اثقل. قوي ضد ال fire وال holy بس مو ضد ال magic. Poise. اوه خل البسه دام جديد. خسي الكشخه. لحظة سلاحه بعد. وين سلاحه؟ هذا هذا اوبا. زين اضبطك اضبطك. Nice. Okay. حالاتها يخلون عندك favorite، تحط اسلحتك ال favorite وخلاص، عشان مو كل شوي تروح تدور سلاحك وينه ما وينه. Vision of Joy.